السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم نشارك معكم ان شاء الله اللوبيا تفصاص ولا كما يقولها لوبيا فصاصه. المهم الفيديو راه شوية سريع، اسمحوا لي، راح يعني نجري شوية في المقادير. راح نحتاج كمية من اللحم، عندي لوبيا فصاصه يعني فريشكا، عندي حبه ولا زوج تاع بصله، طماطم تاع الحبة وطماطم مصبره، سمن، ملح، فلفل كحل وفلفله حمراء حارة. هنا الطاجين بعد ما سخنته مليح مليح درت فيه شوية سمن، ولا كان عندكم يعني الزيت ديروا شوية زيت. درت زوج طراف حتى لثلاثة على حساب عدد افراد الاسرة تاع اللحم. كما تقدروا تعوضوه بالدجاج. تقلوا مليح المكونات ونضيفوا من بعد البصله، كما قلت لكم زوج حبات كبار ولا ثلاثة، تقطعوهم شرائح وتخلوها يعني تتقلى مليح مليح حتى يولي اللون تاعها شفاف كما راكم تشوفوا، وتضيفوا الطماطم والتوابل. كما قلت لكم التوابل هنا ما نسحقش توابل كثيرة، ندير فلفل كحل، فلفله حمراء ولا العكري والملح، هذا مكان. وتخلوهم يعني يتكتكوا شوي وتمرقي بالماء سخون وتخليها على نار هادية حتى تطيب وتتجمر. حبيتي طيبيها في la cocotte يعني تكون يعني سريعة شوية، طيبيها في la cocotte. المهم تخلوها تتجمر وتتعسل وديروا فيها فلفله حارة. وهذه هي الوصفة تاعنا السريعة، نتمنى ان شاء الله تعجبكم، والسلام عليكم.